لو انت مدخل خروف من 20 كيلو، بعد 5 شهور هيطلع معاك ميزان 55 كيلو. ال5 شهور هيحول معانا 35 كيلو فيما فوق، يزيد معايا مثلا 2 كيلو او يثبت على 35. احنا عاملين الحسابات بتاعتنا على 35 كيلو، اللي هو معدل تحويل 7 كيلو في الشهر، وميزان 20 انت جايبه كده حول معاك 55 كيلو. دي الدورة اللي بتبقى مربحة. ومعظم المربيين الفرقي غير الرحماني غير الوسيم، ما تكترش خروفك عن 55 كيلو. 55 كيلو معدل تحويل حلو وخروف محترم، وما يزيدش عن كده، عشان مش تحويله يقل. بعد 55 كيلو مش هيديك 7 كيلو في الشهر، هيديك 5 كيلو في الشهر، تمام؟ وهيبدأ ينطح في الخرفان التانية وتبدأ تظهر عندك مشاكل. فانت خليك ماشي على مستوى ال 55 كيلو هتبقى كويس. انا كان نفسي النهارده برضه اشرح لكم دراسة الجدوى، بس دراسة الجدوى ما ينفعش عشان الاعلاف كلها متغيرة. النهارده عشان اقول لك سعر العلف، بكره ممكن تلاقيه زاد لا يقل عن 1000 جنيه في يوم، تمام؟ عشان اقول لك على سعر الخروف ممكن ينزل يطلع، الاسعار مش معروفة. فاحنا بنجتهد ونشرح لكم، لكن اللي انا اقدر اقول لك عليه انك تعمل حساباتك ل 50 خروف على 80 بالد دروس حجازي في الدورة بتاعتك، تعمل حسابك على 150 كيلو علف في الدورة بتاعتك، الأدوية والتحصينات كلها اللازمة للخروف، تعمل حسابك على 150 جنيه للخروف. دي اللي انت تقدر تعمل. الحاجة التانية اللي عايز اتكلم فيها، في ناس بيبقى البرسيم الحجازي صعب عليها مش موجود. البرسيم الحجازي ليه بديل، العرش السوداني خدت بالك، والتبن الفاصوليا دول كويسين بالنسبة. والنبي عشان خاطر محدش يخلط التبن على العلف بيتحط لوحده والأدبان لوحدها. في ناس بتسأل التبن الأبيض بينفع؟ التبن الأبيض اللي هو بتاع الغلة القمح بينفع في التسمين؟ ما بينفعش مع الخرفان، ما تحاولش تجربه. ناس تسأل تاني، طب السلاج ينفع بديل البرسيم الحجازي وكده؟ ما ينفعش السلاج مع الأغنام، ما ينفعش وبالذات الغنم البرقي، تمام؟ اول تحصين بنستخدمه في الخرفان البرقي طاعون المقطرات. بعد 14 يوم بعد تحصين طاعون المقطرات نبدا نكرر التحصين الثاني اللي هو ال8 امراض. ما ينفعش ادي قبل 14 يوم عشان مناعه الخروف بتنزل اول ما ياخد التحصين. اي تحصين المناعه تنزل، فبستنى 14 يوم ان المناعه ترفع معايا تاني. ببدأ أديه تحصين 8 أمراض. ال8 أمراض عندنا 3 شركات أحسن من بعض. أنا بفضل تحصين الدينكاباك، بعديه الكوفاكسين، بعديه البارباك. دول أفضل 3 شركات موجودة في السوق المصري. أفضلهم الدينكاباك، بعديهم يليه الكوفاكسين 10، بعديه البارباك. ده اسمه تحصين المنتشر عندنا كله، التحصين الشعبي اللي هو ال8 أمراض. ده التحصينين اللي احنا بنشتغل عليهم، طاعون مقطرات و8 امراض. التحصينات دي يا جماعه غير تحصينات الامهات. تحصينات الامهات بتبقى مشتركه مع تحصينات تانية غير، بالاضافه الى الاثنين دولت، يعني بضاف معاها حمى قلعيه وبضاف معاها الجدري السليم، خدت بالكم؟ لكن الجدري والحمى القلعيه انا ما بشتغلش فيهم بالخرفان. الخرفان دوره صغيره معايا مدتها 5 شهور، فبندخل الخروف من عمر يوم لحد 150 يوم اللي هو 5 شهور. ده جدول التحصينات اتكلمنا عليه. في حاجات تانية في الأدوية لازم تبقى موجودة عندك في المزرعة باستمرار، ما تقطعش عندك في المزرعة، زي الألاميسين 300، زي خافض حرارة ديفلو 5، زي جهاز درجة حرارة ديجيتال. طبعا حضرتك بتبدأ تحط العلف بتاعك صباحا ومساء في العلافات بتاعتك. اي خروف ما بيروحش على العلف يبقى الخروف ده فيه مشكلة. الف ب او اول خطوة بعملها اجري اقيس له درجة الحرارة. درجة الحرارة بتاعته فوق ال 38 عمره ما ياكل، ده فيه مشكلة، درجة حرارته مرتفعة. بنبدأ معاه نديله خطوة خافض الحرارة. انا بشتغل خافض حرارة ديكلو 5. ليه ديكلو 5؟ عشان ديكلو 5 فيه نسبة مضاد التهابات. مع اي اسئله تانية بقى تظهر عندكم ابعتوها لنا في التعليقات، وان شاء الله ربنا يقدرنا ونرد عليها برضو وبنشرحها لحضراتكم. كان معكم مرسي محمود،
التواصل معايا يا ريت تليفونيا او واتس، هينزل لكم الرقم على القناه. ودعمونا بلايك وبدعم واي حاجه هتحتاجوا.